ما هو الامتحان اني اجيب لك اشياء نفسك ما تحبها ابدا. لهذا يقول حفت الجنة بايش؟ بالمكاره. بالمكاره. حفت النار بايش؟ بالشهوات. ليش سميت شهوات؟ لان النفس تشتهيها، كل اللي يودي للنار نفس تشتهيه. ها؟ فالامر الاول يا اخواني لمن اراد ان يصلح العلاقه مع الله، اول شيء ركز مده اسبوع اسبوعين على مقاومه الضغط الداخلي. نفسك ما هي مشتهيه تقوم من صلاه الفجر، قل والله تقومين غصبا عليك. ما هي مشتهيه تقوم من صلاه الظهر، حر خلني اصلي هنا بالبيت، لا لا لا، بالمسجد. ما هي مشتهيه تقرا قران، اليوم لازم اقرا قران، اليوم مو بكره، اليوم اقرا قران. ها؟ مشتهيه تسمع اغاني، قل اغاني ما في، ممنوع، افطمها فطم. لهذا الشاعر يقول والنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع وإن تفطمه ينفطمي.